امريكا الصراحة ماشي ذاك الحلم الامريكي وداك الشيء ما منه والو بالنسبة لي انا. بالنسبة لشي واحد اخر يقدر يشوف شي حاجة اخرى، اما بالنسبة لي انا كون جمعت شوية الفلوس غادي نهبط للمغرب الصراحة 100%. دابا انت كتقول ان امريكان خايبة والمغرب احسن. بالنسبة لي انا سميتو اللي شفت في هاد الميريكان وسميتو التجارب اللي دوزت فيها 3 سنين، واخا ماشي مده طويلة، وانما شفت بزاف ديال الحوايج. كون زعما عندي شي salaire شوية في المغرب غنبقى في المغرب، من ناحية سواء الماكلة وقيله حيت هاد الولاية ما فيهاش مسلمين بزاف صعيب تلقى الحلال، من ناحية ديال الناس المهم بزاف والتعامل ديال انا نوصل معك للمغرب. من ناحية ديال هادشي ديال الماكلة اولا. الماكلة علاش المغاربة ديما مضروبين على كرشهم؟ يبغي يتزوج مغربي عاجب ماشي فريش. الماكلة هنا اي حاجة كتاكل فيها السكر، بحال الخبز اي حاجة تالما هنا في هاد الولاية في شكال المغرب السكر. لا المغرب بزاف fresh food، fresh فيها السكر. هي غتمشي للمغرب ماشي حيد الماكلة. من غير الماكلة هادشي ديال ال tax، هاد الميريكان ما كتشجعش بنادم يخدم، يعني الا خدمتي بزاف تينزلوا عليك. كتعرف ان اللي كنخلصوا الضريبة راه الدولة كتمشي للقدام، وبحال المغرب اللي ما كيزيروش على الضريبة كتلقاهم ما عندهمش باش يبنيو لك الارض، الطريق، البوطويات ديال الضوء، يديروا لك طوبيسات جداد.